يا رب دخيلك سامحني، وانتي كمان يا نورهان سامحيني. يا رب لحق الأكل قبل ما يجي علي. ابني شو صار لك؟ أنا آسف ماما. يلا روح افتح الباب. ها إجا بابا. فرمان المهواري. بابا، ماما، اجت الخالة ديالا وهي عم تبكي. ديالا شوفي. ویران kirin gund û bajar cîwarê. ابني فوت لجوا بسرعة. ديالا ليكون صار شي لعلي. مع الأسف نورهان، طولي بالك، العوض بسلامتك. علي توفى. شو؟ لا مستحيل. علي، علي، نورهان، علي، نورهان بس اسمعيني. مستحيل، مو معقول. نورهان، ست نورهان، مشان الله نورهان قومي. ست نورهان، نورهان قومي مشان الله. ماما، نورهان مشان ماما الله اصحي، قومي. قومي ماما. ماما ردي أنا ما علي. فيني أتحمل، رجاء اهتموا فيها انتو. ماما، ماما الله يخليكي قومي. ماما ردي علي. علي. قلي ليش عملت هيك؟ ماما ردي. ليش هيك قتلتوه للزلمة؟ أنا شو دخلني بهذا الموضوع؟ ماما قومي. أنا بسببك هلأ صرت مجرمة. ما تتصل لهون مرة تانية، أنا ماني معكم بعد هلأ، مو معكم، فهمت؟ عم تستعجلي بقرارك بنتي. اوعك تقلي بنتي. ليكي هذا الشغل مثل المتاهة بالضبط، إذا دخلتي مرة ما راح تعرفي تطلعي. لا لهون وبس، ما رح أعمل اللي أنت عم تطلبه، عم تفهم؟ علي ما مات، لا ما مات، ما مات. ماما. علي، علي ما مات. اهدي يا ست نورهان، بترجاكي اهدي، طولي بالك، لا تعملي بحالك هيك.